السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منذ قليل نشرت مواقع التواصل الاجتماعي خبر متداول عن إغلاق مطعم صبحي كابر أو المطعم الشهير، اللي طبعا يعني المزاج المصري كله ابتدى عنده قصة كفاح لصبحي كابر في مطعمه برود الفرج. ونشرت صفحته منذ قليل عن بيع المطعم لظروف خاصة. نهاية طبعا قد تكون مأساوية، ولكن اللغز هنا هل تم إغلاق المطعم أم لا؟ ولكن الحقيقة لم يحدث أي شيء من هذا القبيل، والمطعم متواجد وصبحي كابر موجود، ولكن هو بعض التسويق وبعض المراوغات من داتا السوشيال ميديا، والحاجات اللي هي بتحب التلميع ورفع الريتش والحاجات اللذيذة ديت. والمطعم موجود وصبحي كابر بخير، ودي من مصادر خاصة داخل المطعم، والدنيا زي الفل، ولكن دي عملية ترويج كده لذيذة. السلام عليكم.